لا تظلني تهوسين. عالم يا عالم، بالله خل اشوفها. يا عالم يا عالم، وانتم مخلي بيها عالم. حبيبي خلص، امي اللي جبرتني عليك وماتت، عزلنا، عوفني بحالي. احسن شغله سوتها امك. ليش وين كاحن من عندي؟ انا الطيب ابو قلب الحنين. لغوه زايدة ما اريد لك، هو انا منتظر حجه حتى الكبد والكليات اسوين على الغداء وما عندي مشكلة افوت بيك اعدام. ها يعني هي صار الحكي؟ لعد هذا المحل مثل ما الك بينص انا هم الي بينص، ليش تخليني اطردك انت وغراضك بالشارع؟ زلمة والله زلمة تسويها، بالله شوفني شلون بالله حتى تطردني انا والغراض، حتى ثاني يوم مقطعتك وشامرتك للكلاب لك، ولا تبيع علي حبيات وموبيات، وانت تريد فلوس واعطيك اياهن على القندره. يلا خلص خلص خلص، انا كم يوم واجيش لي هنا واريدك محضرت لي قشه زينة، مو مثل كل مرة تغطريهن علي مثل راتب الرعاية. يلا دعبل مناه، سلم لي على عمته على الخلفة. موضح ما ينبلع، خله حب سيرك. خلي يولي. اخليه بعد ما يفكر طب المحل. ويريدها من الله حتى يدور فصول. انت وين كنت؟ مو قلت لك اريد ارجع اليوم البيت؟ والله العظيم بس قدمت وجيت، حتى غدا ما متغدي بعدني. سلم لي.